السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. احنا دابا غادي ان شاء الله للبليده، غادي للبلاد، البليده البلاد كلشي مزيان. غادي لعبتا نواحي ديال اسفي ان شاء الله. شو تبارك الله الطريق كي دايرة، الدنيا مخضره غزاله، دابا الدنيا زوينة. الله يرحمنا بالشتا يا ربي باش تكمل هاد، باش يكمل هاد الزرع يزيد يكمل ويطلع. واخا راه كز شوية حيت ما صباتش الشتا، تيبقى حاضر. ملي كتكون الشتا صابه تيكون عالي في هاد الوقت، تيكون عالي، ولكن راه بقى سميتو. المهم الا صبات الشتا شوية راه غيتعتق. ايوا الا ما صباتش الشتا راه كاين شي بلايص بداو يصفارو، يعني بدا كيتحرق بشي بلايص. الله يرحمنا يا رحمنا يا ربي، الله يرحمنا برحمته يا سيدي يا ربي. الا ما صباتش الشتا وبقى داكشي كله صفر، يعني غيبقى كلشي غير البهايم، البهايم اللي غادي يبقى لهم ما ياكلو صافي. اما باش بالنسبة للفلاح مسكين، ما الا بقات هكا ما غيكون عنده والو، غيكون عنده باش يوكل الماشية ديالو صافي. والحمد لله، اللهم الحمد، داكشي اللي بغى الله. تنطلبوا ربي ان شاء الله يعتق هادشي اللي باقي، نطلبوا ربي تصب الشتيوه ان شاء الله. الله يرحمنا برحمته يا سيدي يا ربي، الله يرحمنا برحمته. ايوا ان شاء الله غادي نمشيو. كانت واحد ولد خويا وبنت خويا كانوا غاديين للبلاد يدوزوا واحد 3 ايام ولا 4 ايام. ايوا قلت لهم غنمشي معاكم نشوفوا العائلة، نشوفوا العائلة ونشوفوا الطبيعة. ايوا الحمد لله، اللهم الحمد. سيدني تبارك الله كيخضرا غزاله. ونتمنى ان شاء الله يا ربي يا ربي تصب الشتيوه وتعتق داك اللي غيتعتق، اللي باقي ما يتعتق. الحمد لله، اللهم الحمد. الله يرحمنا من عنده يا ربي امين، يا ربي ترحمنا من عندك يا ربي، ترحمنا برحمتك يا ربي امين، يا ربي تشوف فينا. غادي ندراسه السلام عليكم وليداتي بنياتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شخباركم؟ صحيحه؟ لاباس؟ كلشي مزيان الحمد لله. نبداو بالصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم جبتكم البادية، البادية ديال مدينة اسفي. جاني واحد ولد خويا دوز واحد 3 ايام ولا 4 ايام، قلت لي نمشي معاك نشوفوا العائلة، واخا ما كاينش الوقت بزاف، وفي نفس الوقت نشوفوا الدنيا كيفاش دايرة هنايا. الحمد لله تبارك الله الدنيا زوينة، والله الا الدنيا زوينة وتبارك الله الدنيا مخضره. الدنيا كاين ربيع، واخا ما صبتش الشتا بزاف، واخا ما صبتش الشتا بزاف، ولكن تبارك الله الدنيا زوينة وكثرة في الطريق، الدنيا كلها مخضره تبارك الله. الدنيا كي دايرة البادية، في الحقيقة ما كاين ما احسن من البادية، الدنيا فيها زوينة والطبيعة. ايوا لا اله الا الله، الحمد لله. المهم انا معايا، هانتوما معايا هاد الايام اللي انا هنا، نشوفوا الحباب ونشوفوا العائلة ان شاء الله. كاين شوية البرد، جينا في الصباح كان البرد وداكشي، حنا مبطنين، كتشوفونا مبطنين والحمد لله، اللهم الحمد، اللهم الحمد، الحمد ربي نشكره. كاين شوية البرد، جينا في الصباح كان البرد وداكشي، حنا مبطنين، كتشوفونا مبطنين والحمد لله، اللهم الحمد، اللهم الحمد، الحمد ربي نشكره. السلام عليكم، صباح الخير عليكم، كيف صبحتوا؟ كلشي مزيان الحمد لله. احنا صبحنا في العروبية، في البادية. الدنيا صبحات مجلجه ديك الجريحه بحال الثلج فوق الربيع، سبحان الله العظيم. هذه هي اللي كتخرج على هاد الزرع كتحرقو. ايوا الحمد لله، اللهم الحمد. المهم هاي الدنيا والهوا زوين، الدجيوجات سارحين الدجيوجات سارحين. الزريع مزروع ولكن بدا يصفار، الحمد لله، اللهم الحمد. الحمد لله وشكر على كل حال. اللهم لله الحمد، اللهم لله الحمد، اللهم لله الحمد. هذه نعمه من نعم الله. ملي جينا نشوفوا الحباب ونشوفوا هاد ونشموا هاد الهواء الزوين، ونشوفوا هاد الدنيا مخضره، واخا خاصها الشتا. الحمد لله، اللهم لله الحمد. الحمد ربي وشكره. الله يصوب، الله يصوبها ديك الدار اللي هي ديال ولد خويا. هادي هنا الدار ديال خويا والدار ديال بنتو. تسمع الفرارج تيغوتو، سبحان الله. والله الا واحد المناظر زوين، واحد الريحة زوينة ديال الربيع. اللهم لله الحمد، الحمد ربي وشكره. تبارك الله الدنيا شتي في حقها الزرع شوية بدا يصفر، ولكن اللهم لله الحمد، الحمد ربي وشكره. نتمنى ان شاء الله يا رب تصب شي شتيوه باش تعتق هاد الزريعات. يعني هاد البلاصة اللي كتكون فيها قريبه للماء شوية خضرا، ولكن لهيه بدا يصفر. هادي باتجاه اخر. شوف الكليبات شحال زوينين، صغيورين باقيين صغيورين كيتشمشوا مع راسهم. شي البادية شحال زوينة، الطبيعة شحال زوينة، الحمد لله، اللهم الحمد. ها هما العيجات رابطينهم هنا تياكلوا. في الحقيقة ما كاين ما احسن من العيشة في البادية، وحق الله نقية والهواء نقي، ما كاين لا essence لا مازوت لا، والحمد لله، اللهم الحمد. وحنا وصلنا للبليده هما السوينيه، الحليوات، استقبال، داكشي زوين تبارك الله ما شاء الله، الطريقة زوينة. ها الكبه ديالها حتى هي. احنا في البادية، شوف تبارك الله حتى هنا زوينة الدنيا. واخا هذا عدس هنا، ما هذا حارتين هنا عدس، وهي حارتين جلبانه، ولكن هادشي كله الا ما كانتش الشتيوه الله يرحمنا وصافي. وحق الله العظيم الا ما صباتش الشتا هادشي كلشي غيمشي غير للبهايم، هما لا ياكلوا، حيت لا يبسس. ياك الا يبس هادشي البهايم اللي تياكلو. الحمد لله، اللهم الحمد لله، الله يرحمنا. دعيو معنا الله يرضي عليكم، دعيو مع ام حليمة ودعيو معنا كلنا باش تصب الشتي ان شاء الله وتزيد تحيا هاد الارض، راه بدات كتموت. ولا اله الا الله محمد رسول الله. Like لام حليمة الله يرضي عليكم، like لام حليمة الله يرضي عليكم. اللهم يسر ولا تعسر. هنايا حنا غاديين ان شاء الله الاسفي المدينة، ونشوف واحد اختي تما كاينه عيانه، وعاد نرجعو عاوتاني للباديه. غنمشيو نشوفو تما كاينه ونرجعو ان شاء الله بحول الله. نتمنى ان شاء الله نلقاوها بخير، نتمنى يا ربي تشافي الجميع يا ربي، امين. الله يجيب الشفاء للجميع يا ربي. شو الدنيا تبارك الله هنا مخضره زوينة. الله يعطينا الشتيوه باش تكمل. استغفر الله العظيم، الا ما جاتش الشتيوه هادشي كله غادي يمشي غير للبهايم، غيتحرق هذا الزرع. اصلا هو ما كبرش بزاف، حيت كون كانت الشتا كون راه تبارك الله عالي على هكا، ولكن لا اله الا الله، قدر الله ما شاء فعل. الشمس تمشي. لا اله الا الله. اليوم صبات الشتيوه بعدا شوية، بيت البارح في الليل صبات واليوم شوية، الحمد لله اللهم الحمد. بعدا غير حياة الزرع شوية بعدا، ايوا نطلبوا الله اللي فيه الخير يا ربي يا ربي امين. صبات الشتيوه اليوم بيت بالليل كتصب، ونطلبوا ربي يا ربي ربي يتحمنا. شي شتيوه الدنيا هنا مربعه تبارك الله، الورد احمر والهيه في التيرس، شو تبارك الله زريبيات مفرشين الحمد لله زريبيات. والله الله يرحمنا بالشتيوه بعدا. كاينه اليوم بعدا هاد الشتيوه راه فرحات عباد الله، فرحوا الناس والله لا فرحوا الناس بهاد الشتيوه. الله يكمل علينا يا ربي، تسهل يا ربي يا ربي، تسهل وتكمل يا ربي بالخير يا ربي امين. تبارك الله الدنيا خضرا غزاله. ايوا لا لا كنت بغيت نصور شي حاجة هنا في البلاد ولكن جيت مزروبه ما صورتش بزاف ديال الحوايج، ما صورتهمش. بغيت نصور داكشي ديال الطياب ديال العروبية، بغيت نصور شحال من حاجة ولكن شو هاد العيشة ولدتها بالخيط سبحان الله العظيم. شو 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 دايرة على ولدها، شو شو سبحان الله. شوف ها هو ها هو ها هو ها عاد ولداتو هاد الصباح سبحات والداه، ها هو ها ما شاء الله. ولدت واحد ما زادش عليه، بغات يبقى عزيز. سبحان الله العظيم. ما عرفتش البزوره فين هي. يلا اخواني واخواتي، انا وصلنا للاخر ديال الزيارة ديالنا للباديه ديال مدينة اسفي. حقيقة ما جبناش الوقت بزاف، 3 ايام ولا 4 ايام ماشي شي حاجة كثيرة. كنت بغيت نصور لكم شي حوايج ديال هنا تكون في البادية، ولكن تلهينا مع الناس اللي مرض مساكن وكنمشيو هنا لهنا لهنا، ما صورتش شي حاجة ديال هذا، ولكن خديت غير المهم شي حويجات نتمنى يعجبوكم، وكنتمنى ان شاء الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير، ونلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. او ما تنساوش ام حليمة من like الله يرضي عليكم، ما تنساوش من like الله يرضي عليكم. واستودعكم في يد الله الذي لا تضيع ودائعه، استودعكم في يد الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.